कारी मुमताज साहब को दावत इस्लाम आके तिलावत कलाम पाक हसन कारी मुमताज साहब أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ستار يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا إنا أرسلناك شاهدا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. سبحان الله क्या बात है उम्र दराज وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من सुभान अल्लाह दात देसो तकाशल जोश नाल परसेंट सर्दी ते कहने दी कुछ या सुभान अल्लाह إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان الله سبحان الله يا
شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له صدق الله